خاطر تمثل لي حاجة كبيرة في حياتي، شغل festival تاع احسن فنان في الجزائر، تمثل لي حاجة شغل مستقبل الجزائر، انه يبقى لنا الفنانين الجزائريين. نتمنى تكرر هذه المبادرة. ماذا بينا تكرر كل يوم، ماشي كل عام ان شاء الله. L'opération نالت نجاح كبير يعني من ناحية المشاركة. هذا واش نقدر نقول لك، يعني ضعفت بكثير المشاركة بالنسبة للعام الماضي. هذا شيء يدل بلي انه في بزاف يعني الجمهور والجماهير تتوافد على هذه المبادره، voilà، اللي هي تشجيع اولا وقبل كل شيء الشباب والاغنية الجزائريه. الحمد لله، انا نشوفوا راك تشوف العام اللي فات، بين العام اللي فات وهذا العام il y a eu des groupes وراك تشوف des groupes رشحهم الجمهور، رشحهم للنجاح. هذا هو، بكل افتخار يعني على هذا، يعني مسبقا نهني الفائزين ونهني الخاسرين. ما كاش خسارة في DZ Award. انا النصيحة اللي نقدمها للشباب: الاتقان، الصدق في العمل تاعهم، ما يقولش انا، اعوذ بالله من كلمة انا، parce que اليوم le plus dangereux يقول فيه انا راني لحقت، عرف لي هذاك هو اليوم الاول تاع النزول تاعو. يعمل يعمل يعمل. الناس بكري قالوها، الفن هذا بحر وما عندك ما تقدر راح دير، فهمت؟ واش تدي ما عندك ما دير، وكاين toujours. وزيد حاجة la plus importante، اعمل الموسيقى، اعزف الموسيقى pas pour impressionner les autres، ماشي يعني باش يعني تبين روحك ولا تخلع الناس، parce que on va impressionner personne. حاول، قال الشيء، نعمل الشيء اللي نقدر عليه، الشيء اللي قدرني عليه ربي نعمل. شكون ما يتمناش يكون parmi les premiers؟ وانا تبان لي المجهود اللي تاع كاع l'année بان اليوم، لخاطر une chanteuse c'est pas rien que le don، c'est beaucoup de travail، beaucoup de sacrifices. واليوم ان شاء الله العمل تاعنا يكون عنده مرتبه مليحه. Tout le bonheur du monde. انايا الجمهور الجزائري هو اللي عطاني الفرصة باش نكون connue، هو اللي تقبل الاغاني تاعي، و c'est grâce الجمهور الجزائري اللي انا راني exister اليوم. C'est encourageant، ça m'encourage pour avancer، pour se produire encore حاجة تكون ما خير ان شاء الله. Et je profite de l'occasion pour remercier كاع les fans اللي فوتاو عليا et c'est ça. En fait, on s'attendait pas à نديوها في la finale. Ben, merci beaucoup pour tout le monde. Merci de nous avoir soutenus. Alors bon، les dernières 5 secondes فهمنا اش معناتها l'expression خرج قلبي، parce que خرج قلبي.